زيارتنا لولاية منح ما خلصت في حارة البلاد. أخذنا لفة بمزارع الولاية وتفاجأنا إنهم بيزرعوا إشي ما كنت متوقعه: قصب السكر. العمانيين زرعوا وعصروا قصب السكر من مئات السنين، والسبب باستمرار هاي الزراعة مش بس المردود المادي، ولكن ما تحمله هاي الزراعة من قيمة معنوية إلهم، اللي بتخليهم مرتبطين بتاريخهم وبتذكرهم بطفولتهم. راح نشوف بهذا الفيديو كيف بيزرعوا القصب وبيعصروه وبيحولوه لسكر أحمر في واحدة من أقدم المعاصر بسلطنة عمان، وهي معصرة العم خلف المسروري اللي شغال بهالمجال من 232 سنة. احنا نجربه بس ما يكون مثل البودر السكر الأبيض، بودر خشن، بيكون شوية خشن. فبراير ومارس ابريل. فبراير مارس ابريل هذه زراعته وصناعته وتجارته. ايوه سكر، ايوه نكسر السكر بالسكر. ايوه. كيفكم؟ احنا اليوم باقدم معصرة قصب سكر بعمان. تقريبا امتداد هاي المعصرة عبر الاجيال قرابة 232 سنة. متخيلين 232 سنة وهم بيتوارثوا هاي المهنة. هي بالنسبة لهم على فكرة بطلت مهنة، هي بالنسبة لهم اسلوب حياة. اهل القرية بس يجتمعوا هون في المعصرة بقعدوا مع بعض وبسولفوا ويفتحوا مواضيع. واليوم كنا باستضافة خلفان المسروري، هو بمثابة الأب الروحي لهاي الزراعة في هاي الولاية. مجرد ما اجينا عنده على المعصرة رحب فينا واستقبلنا وشربنا قهوة واخذونا بلفة هيك. بديش احكي لكم سريعة، لا هي كانت لفة تفصيلية، بس بدنا نحاول قد ما نقدر نخلي الفيديوهات خفيف دم، ما يكون طويل عليكم، بدنا نحاول نغطي فيه أهم النقاط. وقبل ما نبلش هذا الفيديو لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة وتتابعونا. قصب السكر بالنسبة لي كان قبل ما أزور هاي المعصرة كان يعني بس مجرد قصب نعصره أو بنشتري من الدكاكين وبنشرب العصير تاعه وانتهى الموضوع. طلع وراه تفاصيل عميقة، إنه يعني كيف القصبة هاي عرضها بيختلف عن هاي في سبب، لونها بيختلف في سبب، مش صدفة الموضوع ومش إنه أنواع قصب، لا هو قصب واحد تقريبا نفس النوع. كيف إنه القصب بيختلف بحجمه وبلونه وبطوله وبطعمه. فهلا من خلف راح نسمع هاي الاشياء بالتفصيل. السكر دلوع. دلوع ايوه، بمعنى انه يخرج من ارض الى ارض ومن ماء الى ماء. لما يجي المزارع ونعمل كده يعرف على ان هذا مال السنه ولا مال العام الماضي. شوف هذه الان هذا بكر، هذه البذره، هاي البذرة القصب، هذه بذره القصب، هذه بذره القصب، هذه تنزرع، هذه قص، هذه قص، هذه تزرعها وتطلع. لما يجي الوزاره يدخل قصب السكر في المعصره، ايوه نلغي الاسم، نتعامل بالارقام. ليش؟ ما يجينا صديق صلاح يقول والله انا مريت المعصره ووجدت سكرك مو كويس، بس وجدت سكر فلان احسن منك. الراجل حتى بنفسه ما يعرف الرقم كم. أول شيء نغسله. شوف هذه، شوف هذه كلها مخلفات. بعد التغسيل، بعد التغسيل وقبل لا تنزل في الطبخ. بارك الله فيك. هذا اللي بيطلع هو العصير الأساسي. هو العصير الأساسي. ايوه في بير هون. لا لا مش بير، يعني زي ماسوره بروح بتجمع في مكان. ناقل هذا انا الوحيد منفرد فيه اللي يشيل مخلفات مباشره الى الشاحنات عشان الاعلاف. تجميع اللي بينعصر في المعصر. في المعصر ايوه. هاي ايش هاي الشبكه الخضراء؟ نظفوا هذا عشان الشوايب. كمان مرحله لل أيوة. التنقية. هذا الرغوه
طبعا ننظفها. شوف كيف هذا نطلعها كذا. هذه بعد العصر وبعد التنقاي طلع معنا لسه هاي الشوائب. المرحلة الرابعة المرحلة الثالثة، لا يمكن ينزل إلى المرجل إلا لما يكون متصفي كامل. لما يكون في شوائب تطلع هذه الحمراء فوق، دقيق جدا. هذا قياس معصرة عملنا هذا الجهاز، يعني بيس يضرب جرس هناك، ولما يقول روح قيس ومش عارف ايش، مش كم قياس. تكنولوجيا. هذا 25 سم يعني قلعة، وهذه 50 سم قلعتين، وهذه 75 سم 3 قلعات، وهذه 100 سم 4 قلعات. البركة تحمل 4 قلعات، كل قلعة 55 جالون. يعني هذا الخزان بوسع 880 لتر، يعني بكفي الوطن العربي كله قصب سكر. هاي حلوة. هذا مكان الطبخ. هاي اللي بتطلع الحرارة. هذا اللي بتطلع الحرارة بالكهرباء وبالديزل. تستمر مرحلة الطبخ من 2 إلى 4 ساعات، تختلف باختلاف الكمية. هذه المرحلة الخامسة التصفية. ثلاث ساعات بتحول لونه إلى ذهبي. عملية الطبخ مصحوبة بإزالة الرغوة لزيادة التصفية، ولكي يصبح السكر نقي لونه فاتح. يقظان هو تقريبا المدير العام. المدير التنفيذي. انا ماليش دخل، هذا راح يوصل حكي للوالد. انا المدير التنفيذي فقط. المدير التنفيذي بين قوسين. طبعا مرحلة الطبخ مرحلة دقيقة جدا، ويصعب فيها الخطأ، لأن المزارع تعب على محصوله لمدة سنة كاملة، ودقيق جدا، يعني عملية معقدة. هي هذه الحبكة. كثير من الناس أرادوا أن يسووا مصانع للسكر الأحمر، وعندهم الإمكانيات وعندهم الطاقات، لكن بقت نقطة واحدة، قال احنا الطبخة ما نعرفها، وفي الغالب يعرفوها كبار السن. إذا كان السكر وتحتيه النار زادت بنسبة معينة أو قلت بنسبة معينة بيضرب الطعم كامل؟ نعم، لو زادت بحاجة بسيطة راح يستوي مثل العلو. تنتهي مرحلة الطبخ طبعا نعرفها عن طريق كثافة السكر، وعن طريق رغوة بيضاء تأتي في مكان تمركز النار، ومن ثم يذهب السكر إلى مرحلة التجفيف. عملية التجفيف مصحوبة بتقليب، والقسم من التقليب تمازج السكر الأول اللي في الغرف في الأول واللي غرف في الأخير، لأن بينه يمكن 5 دقائق، ففي بين زيادة نار ونقصان الثاني. نفس الشيء الحبيبات، حبيبات السكر تتبعثر، يعني هي دقيقة جدا لا ترى بالعين المجردة، لكن من خلال عملية التقليب تتمازج، ما تكون متكتلة تحت. هيك احنا بنخربط الألوان مع بعض. خلاص عاد لما يجفف السكر أصبح جاهز للتعليب، سواء كان يقطع ويعلب أو عن طريق حفظه في الظروف اللي هي مكونة من سعف النخيل. من السعفيات موجود فيها مسامات تتهوى ويصل منها الأشياء الشوائب. كم يعني مدة انها بتحتفظ بهالمادة هاي السكر البني؟ سنوات، تحتاج لها بس مكان جاف. بعد ما يقف السكر يعني بعضه يحتاج له إلى ساعات، بعضه أيام، بعضه أسبوع، يختلف بقوة السكر. وقوة السكر ترجع إلى خبرة المزارع في الزراعة. أنو أحسن؟ اللي يقف بسرعة، يعني لما تيجي تشرب العصير في البداية تحصل سكري حار بلهجة العمانية. حار. أيوة، حار معناته يعني مسكر فيه كثير. بعض السكاكر أصحابها يعطوها ماء كثير، ظنا منهم أن إذا كانت طويلة تعطي المحصول الكبير، لكن في الأصل أنها هي تخرب السكر، فلما تيجي تتذوقه مثل الماء. يعني حتى السكر هو مزروع في الأرض، يعني موضوع المي له وتعطيش وهاي الشغلات بيلعب دور أساسي في طعمه. أيوة، نكهته. أيوة، كذلك إذا كانت المياه ما صافية، والمقصود ما صافية الملوحة، نسبة الملوحة في المياه، وأحيانا الملوحة في التربة. صناعة السكر من الصناعات القديمة في سلطنة عمان، وتمتد من مئات السنين، والمراجع القديمة تشير إلى وجود يعني صناعة للسكر الأحمر بهذه الطريقة من تلك السنوات.
وجزاه الله خير الوالد جعل متحف مصغر لكي يبين أن هذه ليست مستحدثة وإنما كانت من الماضي. هذه ثاني معصرة بقاياها هذه كلها، هذه عمرها 153 سنة. هذه الثالثة متكامله هاي. هذه متكاملة. هذول اللي تحت بيلفوا بعصروا القصب، هذول هم أيوة. للدوائر. هذا الرابعة. هذه كانت عام 70. هذا 2008. اشتغل كان من 2008 لحد 2021. هذا الميزان اللي كان أول يوزن بالسكر. مكتوب على الوزنه بلديه مسقط ومطرح. مسقط ومطرح. هذه 4 كيلو. المن 4 كيلو. هذا اللي يسمى السحارة، كان يحطوا ملابسهم، يعني هذه كانت بغرفة العمال. وهيك خلصت زيارتنا في مزرعة العم خلف اللي فيها المعصرة والمتحف. عن جد بنصحكم تزوروا هالمكان اللي مفتوح كمزار سياحي وتجربوا عصير قصب السكر الفريش. بشوفكم بفيديو جديد مكان بعيد، استنونا.